نكملوا لو كور دو لا كاركتيرستيك دان ديبول اكتيف. اذا بالنسبه للبارتي الاولى كنا تعرفنا على هاد لي ديبول اكتيف، قلنا بان ميم اون ابسونس دو كورون لا تونسيون اونتر لي بورن دان ديبول اكتيف اي نون نول، يعني لا تونسيون ا فيد اي نون نول. تعرفنا على لا كونفونسيون جينيراتور. بالنسبه لهاد لي ديبول اكتيف راه لو سونس دو كورون او دو لا تونسيون كناخذوهم دو ميم سونس، اذا هنايا لا تونسيون بوزيتيف. وتعرفنا على لا كاركتيرستيك دون بيل، اذا رسمناها ولقيناها اون فونكسيون افين، يعني اون بورسيون دو droite qui ne passe pas par l'origine، واللي قدينا اننا نحددوا ليكواسيون دو لا droite. اذا يو بي ان، اذا باش نحددوه سي اون ايكواسيون افين، يعني كتكتب ليكواسيون سي ا اي بلس بي. اذا قلنا بان هاد ا هي موان ار، سي لا ريزيستانس انترن. اذا هاد ا راها لو كوفيسيون ديريكتور ولا لا بونت. اذا هاد ا غادي نلقاوها نيجاتيف الا حسبناها. باش نحسبوها كناخذوا دو بوين، يعني هي دلتا يو ديفيزي بار دلتا اي. اذا غادي نلقاوها نيجاتيف. اذا هنايا بالنسبه لا ريزيستانس هي بوزيتيف. اذا الا بغينا نحددوا لا ريزيستانس انطلاقا من هاد لا دروات، اذا قلنا كناخذوا لا فالور ابسولو دو دلتا يو ديفيزي بار دلتا اي، يعني ار سي موان ا. وبالنسبه لبي سي لوردوني ا لوريجين، يعني هذه ماتيماتيكمون، ولكن في الفيزيك يعني سي لا فورس الكتروموتريس، سي لا تونسيون ا فيد، يعني لا تونسيون لورسك اي تيغال زيرو. وبالتالي شنو كنكتبوا؟ يو بي ان تيغال او، سي لا فورس الكتروموتريس دو لا بيل موان ار اي. اذا هاد لا ريلاسيون ما بين هاد لا تونسيون اي لانتونسيتي دو كورون هو اللي سميناه لا لوا دوم بور ان جينيراتور لينيير. من بعد زدنا لاسوسياسيون دي ديبول اكتيف اون سيري، يعني فاش كنجمعوا دي ديبول اكتيف لينيير اون سيري راه لو ديبول ايكيفالون سي ان ديبول اكتيف لينيير دو فورس الكتروموتريس هي لا سوم دي فورس الكتروموتريس دو سي ديبول et de résistance interne هي la somme de ces résistances internes. اذا دابا غادي ندوزو للجزء الثاني، سي ليلكتروليزور. يعني نتعرفوا على هاد ليلكتروليزور ونتعرفوا على البوين دو فونكسيونمون دان سيركوي. اذا في هذه الفقره غادي نتعرفوا على لا كاركتيرستيك دان ريسبتور وبالضبط ليلكتروليزور. اذا فاش كنهضروا على ان ريسبتور بصفه عامه هو ان ديبول الكتريك كي كونفيرتي لينيرجي الكتريك اون اون اوتر فورم دينيرجي، يعني هو كيحول لنا للطاقه الكهربائيه لنوع اخر من الطاقه، بحال لو موتور باغ اكزومبل. اذا المحرك ولا لو موتور شنو كيحولنا حنا فاش كنركبوه في واحد السيركوي، فاش كيستقبل واحد الطاقه في واحد لينيرجي الكتريك، هو كيحولنا لنا واحد لو موفمون، يعني لواحد لينيرجي ميكانيك. وبحال هاد الالكتروليزور، اذا بالنسبه للالكتروليزور هي ان ديبول الكتريك كي كونفيرتي اون بارتي دينيرجي الكتريك كي ريسوا اون انرجي شيميك. اذا هذا كيحولها لينا لواحد الطاقه اللي هي كيميائيه. اذا فاش كنركبوا هاد الالكتروليزور في ان سيركوي، فاش كيستقبل الالكتريسيتي لو كورون الكتريك، اذا كنشوفوا واحد دي رياكسيون شيميك. فاذا هنايا كيكون واحد لا سوليوشن ايونيك. اذا هادشي ما كيهمناش، هادشي مازال غادي تعرفوا عليه من بعد. اذا حنا شنو اللي كيهمنا في هذا الدرس هو لا كاركتيرستيك دو الالكتروليزور. بالنسبه لو سامبول دو الالكتروليزور هو هذا. اذا هذا هو الرمز ديالو. كنخدم بلا كونفونسيون ريسبتور، يعني هاد لو كورون اي لا تونسيون كناخذ عندهم دو سونس اوبوزي. اذا ندوزو لا كاركتيرستيك دان الكتروليزور، يعني باش ندرسو لا كاركتيرستيك خصنا لو مونتاج اكسبيريمونطال، يعني شنو كنديرو في التجربه هي هذه. اذا كناخذوا هاد لو مونتاج، اما كنخدم هنايا ان جينيراتور فاريابل دو طونسيون فاريابل ولا نخدم ان ريوستا. اذا هاد لي مونتاج راني عطيتهم لكم في الدرس ديال لي ديبول باسيف. اذا كنبدا نغير هنايا لا طونسيون، كيتغير لانتونسيتي دو كورون، وكل لا فالور دو لانتونسيتي دو كورون كناخذ لا طونسيون entre les bornes de l'électrolyseur. كناخذ plusieurs points في واحد الطابلو وكنرسم هاد لا كاركتيرستيك. اذا فاش كنرسم هاد لا كاركتيرستيك شنو كنلاحظ؟ بان هاد لا كاركتيرستيك باس باغ لوريجين، يعني هاد الالكتروليزور هي ان ديبول باسيف. الا كملت يعني في لي فالور نيجاتيف كنلقى بان هاد لا كاركتيرستيك راها سيمتريك بارابور ا او. يعني شنو كتعني بانها سيمتريك؟ بان هاد لي بورن بجوج ديال الالكتروليزور يعني راهم بحال بحال، يعني ركبت في هاد لو سونس ولا قلبت لي بورن راه بحال بحال. اذا بالنسبه لهاد لا كاركتيرستيك كنشوف بان بالنسبه لهاد لا بارتي هادي من هاد النقطه هادي او، اذا هنايا من نقطه او
حتى لهادي نسميها ام. هاد لا بارتي هادي راها بارتي نون لينيير. اذا الا جينا لهاد لا بارتي هادي مثلا هنايا ناخذ ان، اذا هاد لا بارتي هادي كتشوفوا بانها لينيير، سي اون دروات. اذا هاد لا دروات هادي الا مددتها، يعني سي اون برولونج لا دروات وناخذوا حتى كتلاقى مع هاد لاكس ديزوردوني، اذا شنو كيولي لي هذا؟ سي اون فونكسيون افين اللي نقد نحدد ليكواسيون ديالها. اذا باش نحدد ليكواسيون شنو غادي تكون؟ اذا هنا عندي يو ا بي فلاكس ديزوردوني. الوغ يو ا بي شنو كتساوي؟ بويسك سي اون فونكسيون افين، سي ا اي بلس بي. اذا شنو هو هاد بي؟ سي لوردوني ا لوريجين، يعني هو فاش كيتقاطع هاد لا دروات مع هاد لاكس ديزوردوني، ولا هو فاش كتكون اي تيغال زيرو. اذا هاد بي يعني الا بغينا نحسبوها هنايا هي هادي. اذا بي سي اون طونسيون، وبالتالي كنحطوها سي او بريم. اذا شنو كتعني او بريم؟ سي لا فورس كونتر الكتروموتريس. اذا بالنسبه لا بيل سميناها سي لا فورس الكتروموتريس، اذا بالنسبه لهاد لو ريسبتور كنسميوها لا فورس كونتر الكتروموتريس. اذا هنايا بي سي او بريم. اذا و لونيتي ديالها سي اون طونسيون، اذا بالفولت. بالنسبه ل ا، اذا كيفاش غادي ندير نحسب ا؟ ا سي لو كويفيسيون ديريكتور. اذا باش نحسب ا كناخذ دو بوين وكنحسب يعني دلتا اس سور دلتا اي اللي غادي نلقاها بوزيتيف، بويسك هاد لا فونكسيون راها كرواسونت. اذا غنلقاها بوزيتيف، ماشي بحال لا بيل اللي كانت هاد لا فونكسيون ديكرواسونت، يعني هاد لا بونت راها نيجاتيف. اذا هنايا لا بونت بوزيتيف، و لونيتي ديالها سي الفولت باغ ديفيزي باغ لومبير اللي هي الاوم. يعني راه رياضيا كتعني هذه بان سي لا بونت سي لو كويفيسيون ديريكتور، مي حنايا فيزيائيا شنو كتعني؟ كتعني سي لا ريزيستونس ديال هاد ليلكتروليزور. وبالتالي كنكتب هي لا ريزيستونس انترن ديال هاد ليلكتروليزور. اذا كنرمز ليها ب ار بريم غير باش نفرقها على لا ريزيستونس انترن دي جينيراتور. اذا وبالنسبه لبي قلنا كنكتبوا سي، يعني كتعني فيزيائيا سي لا فورس كونتر. اذا كنرمزوا ليها ب او بريم حتى هي باش نفرقوا ما بين لا فورس الكتروموتريس وهذه كنسميوها لا فورس كونتر الكتروموتريس. اذا راه ما كتعنيش بان هاد لا فورس كونتر الكتروموتريس هي لا طونسيون ا فيد، لا، راه لا طونسيون ا فيد تيغال زيرو. قلنا لان راه كدوز من لوريجين. اذا شنو كتعني هاد او بريم؟ هي لا طونسيون مينيمال اللي خصنا نطبقوا ما بين لي بورن ديال هاد الالكتروليزور باش يخدم بور كيل فونكسيون نورمالمون، يعني باش يخدم بصفه عاديه. وبالتالي شنو كنكتبوا دابا؟ اذا او ا بي كنكتبوا سي او بريم بلس ار بريم فوا اي. اذا هاد لا ريلاسيون اونتر لا طونسيون اي لانتونسيتي دو كورون هي اللي كنسميوها لا لوا دوم pour un récepteur. اذا هذا لا لوا دوم pour un récepteur. وتعرفنا قبل على لا لوا دوم pour un générateur. اذا كتبنا بان UPN est égal E moins RI. اذا دابا انطلاقا من هاد لا كاركتيرستيك فاش كنرسمها باش نحسب هاد ار بريم، هاد لا ريزيستونس انترن ديال لو ريسبتور، غادي نحسب لا بونت، يعني غادي نحسب لو كويفيسيون ديريكتور بحال اللي كنحسبوا في المات باش نحدد دابا هاد او بريم. اذا في الاول فاش كنرسم هاد لا كاركتيرستيك راه هاد لا دروات ما كيكونش كيتلاقى مع هاد لاكس ديزوردوني. اذا شنو كندير انا؟ هاد لا بارتي لينيير شنو كندير؟ اون برولونج، يعني كنمدد هاد لا دروات هذا حتى كيتلاقى مع هاد لاكس ديزوردوني. اذا هاد النقطه اللي كيتلاقاو فيها هي او بريم الا بغيت نحددها غرافيكمون. اذا ندوزو البوين دو فونكسيونمون دان سيركوي. اذا فاش كنجمع ما بين دي ديبول اكتيف اي دي ديبول باسيف دون ان سيركوي، واش نقد نعرف شحال لانتونسيتي دو كورون اللي غادي يدوز في هاد السيركوي وشحال لا طونسيون
entre les bornes ديال هاد les dipôles. إذا هاد le couple I et U يعني l'intensité de courant et la tension كنسميوها le point de fonctionnement. إذا هنايا par exemple شنو خديت un dipôle actif اللي هو la pile et un dipôle passif اللي هو la résistance. إذا فاش غادي نركب هاد les deux dipôles واش نقد نعرف شحال غادي تكون l'intensité de courant في هاد circuit. ونفس الشيء بالنسبة لهاد l'exemple اللي خدينا هنايا une pile et un électrolyseur. إذا باش نحدد هاد البوان دو فونكسيونمون يعني I et U كنستعمل دو ميثود إما لا ميثود غرافيك ولا لا ميثود اناليتيك. إذا بالنسبة لا ميثود غرافيك كنستعملو لا كاركتيرستيك دي ديبول وبالنسبة لا ميثود اناليتيك كنستعملو لا لوا دوم. غنتعرفو على هاد لي دو ميثود بور دو زيكزامبل اون بيل افيك اون ريزيستانس وهنايا اون بيل افيك ان الكتروليزور. اذا بالنسبه لا ميثود غرافيك ساهله كناخدو نرسمو هاد لي دو كاركتيرستيك ديال هاد لي دو ديبول اكتيف اي باسيف كنرسموهم في الميم غوبير وكناخدو ميم ايشيل. اذا هاد النقطه فين كيتقاطع هاد لي دو كاركتيرستيك هي اللي كتحدد لي اذا هي البوين دو فونكسيونمون كنرمز ليها ب اف. اذا هي اللي كتحدد لي اي اف. إذا هذه هي اي اف يعني لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في هذا السيركوي وهنايا يو اف يعني لا طونسيون اونتر لي بورن ديال لا بيل وهو في نفس الوقت لا طونسيون اونتر لي بورن ديال لا ريزيستانس. اذا في المثال الثاني ديال هاد لا بيل مع الالكتروليزور نفس الشيء. هذه لا كاركتيرستيك دو الالكتروليزور اللي كنرسمها كنرسم في نفس الغوبير لا كاركتيرستيك دو لا بيل. هاد النقطه فين كيتلاقاو هي البوين دو فونكسيونمون يعني كنحدد اي اف اي يو اف. بالنسبه لا ميثود الثانيه هي لا ميثود اناليتيك. اذا هنايا كنستعمل لا لوا دوم بور ان جينيراتور اي بور لو كوندكتور اوميك. اذا بور لو جينيراتور هاد لا لوا دوم كنكتبوها يو بي ان سي او موان ار اي. بالنسبه لا لوا دوم بور ان كوندكتور اوميك يو ا بي ايت ايغال ار فوا اي. اذا هنايا شنو غادي كنقلب لانكوني ديالي هو اي يعني لا عرفت انا لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في هاد السيركوي راه غادي نعرف بسهوله شحال لا طونسيون اونتر لي بورن دو لا بيل و لا طونسيون اونتر لي بورن de la résistance ou la de conducteur ohmique لأن عندي la relation entre la tension et l'intensité de courant. إذا في الأول كنقلبوا على هاد l'intensité de courant. إذا كنشوف بأن UPN est égal UAN. علاش UPN هاد la tension هذا entre les bornes de la pile راه est égal la tension UAB entre les bornes de la résistance. إذا علاش لأن هنايا عندي ان فيل كوندكتور وشفنا بأن لا ريزيستانس بور ان فيل كوندكتور يعني لا طونسيون اونتر لي بورن دان فيل كوندكتور ايغال زيرو لأن هاد البوتونسيال هاد النقطة هو هذا وهذه هي هادي وبالتالي هاد لا طونسيون راه هو هاد لا طونسيون هادي. إذا بويسك هاد لا طونسيون ايغال هاد لا طونسيون راه او موان ار اي ايغال ار فوا اي وبالتالي كنحاول نجبد هاد لانتونسيتي دو كورون. اذا في هذه الحاله لانتونسيتي دو كورون هي اللي كنرمز ليها اي اف يعني لانتونسيتي دو كورون دو فونكسيونمون. اذا هاد اي اف شنو كتساوي كنلقاها سي او سي لا فورس الكتروموتريس ديال لا بيل ديفيزي بار لا ريزيستانس دو كوندكتور اوميك بلس لا ريزيستانس انترن دو لا بيل. اذا هنايا فاش لقينا هاد اي اف الوغ ممكن نحسب او اف اما نحسبها انطلاقا من هاد لا ريزيستانس من هاد لا ريلاسيون ولا انطلاقا من هاد لا ريلاسيون. نفس الطريقه كنتبعوا عاوتاني الا كان عندي ان الكتروليزور اي اون بيل. اذا كنكتب لا لوا دوم بور ان جينيراتور وبالضبط سي لا بيل كنكتب لا لوا دوم بور ان ريسبتور اللي هو او بريم بلس ار بريم اي. اذا عندي هنايا هاد لا طونسيون يو بي ان ايغال يو ا بي اللي هو في نفس الوقت لا طونسيون يعني دو بوين دو فونكسيونمون. اذا كنحاول نقلب على هاد اي يعني اي غادي نعمل باي غنردها لهاد الطرف ونعمل باي وغادي نلقى بان هاد لانتونسيتي دو كورون سي لا فورس الكتروموتريس دو جينيراتور ولا د لا بيل moins la force contre-électromotrice ديال هاد le récepteur divisé par la résistance interne du générateur plus la résistance interne ديال l'électrolyseur.
الى لقيت اي اذا بسهوله كنحسب شحال هي يو اف. اذا هذه هي الطريقه لا ميثود اناليتيك وهذه لا ميثود غرافيك. اذا الى لاحظتوا هنايا بالنسبه لهاد لانتونسيتي دو كورون شنو كتبنا؟ كاين او موا ما كاينش هنايا واحد لا فورس كونتر الكتروموتريس الوغ ما كنكتبوا والو ديفيزي بار لا سوم دي ريزيستانس ديال هاد لي ديبول. اذا هنايا شنو كنكتبوا؟ اي ايغال لا فورس الكتروموتريس. عندي هنايا واحد لا فورس كونتر الكتروموتريس يعني كندير موا ديفيزي دائما بار لا سوم دي ريزيستانس. اذا وبالتالي كاين عندي واحد لا لوا اللي كيسهل عليا كيفاش نحسب هاد لانتونسيتي دو كورون، يعني بلا ما ندوز من هاد المراحل كامله كنعرف شحال لانتونسيتي دو كورون في هاد السيركوي. اذا سي لا لوا دو بويي. اذا شنو كيقولنا لا لوا دو بويي بالنسبه لانتونسيتي دو كورون سيركولون دون ان سيركوي اون سيري اللي فيها بليزيور ديبول اكتيف اي باسيف؟ راه لانتونسيتي دو كورون اللي كدوز شحال كيفاش كنديروا نحسبوها؟ سي لا سوم دي فورس الكتروموتريس، يعني داك لي فورس الكتروموتريس كاملين ديال لي جينيراتور اللي كاينين عندنا في السيركوي موا لا سوم دي فورس كونتر الكتروموتريس. يعني كنشوف شحال عندي ديال لي ريسبتور كنجمع لي فورس كونتر الكتروموتريس ou divisé par la somme des résistances, يعني les résistances des conducteurs ohmiques ou les résistances internes des générateurs ou les résistances internes des récepteurs. يعني هاد لا لوا دو بويي كيسهل عليا كيفاش نحسب هاد لانتونسيتي دو كورون بلا ما ندوز من لا لوا دوم ومن لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون نيشان كنلقى شحال هاد لانتونسيتي دو كورون. اذا قبل ما ندوزو ليكزارسيس دابليكاسيون اذا هنا بوغ لي دو ميثود تقدروا تطرحوا واحد السؤال: علاش كنستعملوا هاد لي دو ميثود؟ علاش ما نجيبوش واحد لومبيرمتر هنايا وراه غادي يعطيني مباشره شحال لانتونسيتي دو كورون لي ديزي في السيركوي، ولا واحد الفولتمتر هنايا راه غيعطيني شحال هاد لا طونسيون. اذا علاش كنستعملوا هاد لي دو ميثود؟ لان كيعطيوني واحد الفكره شحال لانتونسيتي دو كورون اللي غادي تدوز في هاد السيركوي قبل ما نركبوا هاد لي دو ديبول. علاش كنبغي انا نعرف هاد البوين دو فونكسيونمون قبل ما نبرونشي هاد لي دو ديبول باش كنحافظ عليهم؟ يعني باغ اكزومبل انا هاد لو ديبول ما كيتحملش اكثر من 1 امبير، اذا هاد البوين دو فونكسيونمون راه خصها تكون صغر من 1 امبير باش ما يضيعليش هاد لو ديبول. اما هنايا فاش كنحسب هاد لومبيرمتر هنا راه غادي يعطيني بطبيعه الحال شحال لانتونسيتي دو كورون، ولكن هنا راه صافي ركبتهم مع بعضياتهم، يعني راه داك لانتونسيتي دو كورون راه داز في هاد لو ديبول، يعني راه يقد نضيع ويخسر هاد لو ديبول اللي عندي. اذا هذه هي الاهميه ديال هاد البوين دو فونكسيونمون انني نحسبها قبل ما نبرونشي هاد لي دو ديبول مع بعضياتهم. ندوزو ليكزارسيس دابليكاسيون. عندنا واحد السيركوي اللي كتكون من اون بيل عطاونا شحال لا فورس الكتروموتريس اي لا ريزيستانس انترن، دو كونديكتور اوميك، واحد لو كونديكتور اوميك دو ريزيستانس 7 اوم و كونديكتور اوميك دو ريزيستانس 10 اوم و ان موتور دو فورس كونتر الكتروموتريس 6 فولت و دو ريزيستانس انترن 2 اوم. اذا بالنسبه لو موتور راه بحال الالكتروليزور، يعني نفس لا لوا دوم. إذا هنايا par application de loi d'Opuyer calculer l'intensité de courant traversant le circuit. إذا باش نحسبوا l'intensité de courant كنطبقوا قلنا لا loi d'Opuyer. إذا هنا عطاوني par application de loi d'Opuyer. إذا كنشوف شحال عندي من لي فورس الكتروموتريس. إذا عندي هنايا une force électromotrice كندير E moins les forces contre-électromotrices، يعني عندي la force contre-électromotrice du moteur divisé par la somme des résistances. إذا هنايا divisé par R plus R prime plus la résistance R1 plus la résistance R2 وكنحسب هنايا شحال I. إذا E c'est 12 moins 6 divisé par R c'est 5 plus R prime c'est 2 plus R1 c'est 7 plus R2 c'est 10. Alors c'est 6 divisé par 24 c'est 0,25 ampères. إذا هذه هي l'intensité de courant اللي دايزه في هاد السيركوي هادي. إذا هنا حددنا هاد l'intensité de courant par l'application de loi d'Opuyer. غادي نحاولوا نحددوا l'intensité de courant par l'application de loi d'additivité des tensions, loi des nœuds، ونشوفوا واش غادي يعطينا نفس النتيجه. إذا بالنسبه ل UPN شنو كتساوي UPN؟ كتساوي UPA plus UAB plus UBC plus UCN.
اذا بالنسبه لليو بي ا، اذا يو بي ا هي هذه. اذا يو بي ا سي ار 2 par l'application de la loi d'Ohm c'est R2 fois I plus UAB. اذا هنا عندي ان موتور، اذا غادي نطبق لا لوا دوم pour un récepteur c'est E prime plus R prime fois I plus UBC. اذا UBC عندي هنايا la résistance R1 c'est R1 fois I plus UCN. اذا هنايا عندي un interrupteur fermé يعني un fil conducteur li la tension entre ces bornes est égale 0. إذا هاد UPN شنو كتساوي UPN par l'application de la loi d'Ohm c'est E moins R fois I. إذا هنايا غادي نحاول نقلب على I. إذا عندي هنايا هنا وهنا. إذا غادي نجيب هاد R I لهاد الجهة. إذا غادي تبقى CE est égal CR2. إذا دابا غادي نعمل ب I CR2 plus R prime plus R1 بلس ار، لان هاد ار راه رديتها لهاد الطرف يعني راه ولات البلوس بلس ار. اذا هادشي غنعمل سي اي بلس او بريم. اذا وبالتالي اي شنو كتساوي اي دابا؟ اذا الا بغينا هاد اي سي او موان او بريم ديفيزي بار لا سوم دي ريزيستانس. اذا هادشي اللي لقينا في لا لوا دو بوي. اذا الاهميه ديال لا لوا دو بوي ان بلا ما ندوزو هاد المراحل كاملين كنلقاو نفس النتيجه الا طبقنا لا لوا دوم ولا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. اذا الا حسبنا راه 0.25 امبير.